اسمها ايه تحب اسمها ايه تحب ادم ولا حسين الجسمي وقل القصار عايزه ممكن حسين الجسمي اغنيها قديمة شوية لي بس انا بحبها اوي واللي رجعت لي يا حبيبي قصدي اللي كنت حبيبي دعت بعدي كرهت بعدي وجيت نادما خلاص كل دا ومعرفتش اني خلاص نسيت جايلي وباي حق تقول يا ريت انت جيت وفرقت ازاي ما جيت مشيت مش هفكر فيك وروح لو روحي فيك ليك باصمة يعني حتى لو بتغني اغنية حد ليك باصمة برضو يعني بتغير من الاغنية بحاول شوية علشان بس حتة الناس بس محتاجة تحس بدل ما هو يسمع الاغنية من مغني الاصلي يحس بس شوية انه فيه اختلاف كده حس بالشخصية يعني طيب كنا بنتكلم من شوية وانت بتكلم قلت الناس عايزة ايه زوء الناس شايف لسه الاغنية رومانسية لها روناقها عند الشباب عند الناس بشكل عام طبعا جدا بدليل انه هو في عزم المهرجانات والتراب والحاجات دي كلها بتنجح بنلاقي برضو اغاني رومانسية اغاني مثلا زي اللي بيعملها اه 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 استاذ عامري ديابي يعني والناس كلها يعني بتنجح برضو لها صدى كبير اوى لسه فيه ناس يعني لو بتمر بحالة حب بيسمعه اغاني رومانسية اه ايوا اكيد يعني هقولك على حاجة انا كانت شوية بدأ يبعاني شكوك في الموضوع ده من فترة لحد ما يعني شرفت طبعا ان الفنان عامري دياب دي عاني ان اغاني معاه في حفلة وطلعت ولما شفت منظر الجمهور مكنتش متخيل المتخيل الناس بتتنطط على الأغاني اللي هي ما هيصب بعد كده لما بدأ هو يغني أغاني دراما شوية بتاعته وحاجات كده. لأ الناس حتى وكل الأعمار يعني مش بس اللي هم جيلي اللي هم تلاتينات يعني بس لأ لهم حتى الأصغر والأكبر لأ كله. عبرده إحنا كمصريين عندنا حيطة الإحساس شوية والأغاني الدراما دي شوية فتأثرت جدا يعني حسنت هو لأ الناس تحب تسمع. تفتكر الناس تحب الأغاني اللي فيها حب شوية ولا الأغاني اللي فيها الدراما أكتر دراما. إحنا كعرب عمتا إحنا فينا الحتة دي شوية الحب الحزن أبي. شوية أو شوية تاني يعني مش شوية واحدة فعندنا الحتة دي طبعا جدا سمعنا حاجة دراما كده ماشي طب ما قمنا جبنا سيرت عمر الناس لأحبه جدا بس ما تزودش في الحزن هناك لأ متلا أحبا كده بس صغاري عيونك شايفها وحاسس إن أنا عارفها سيبيني برحتي أوصفها مكسوفة ليه كأنك معايا بقالك عمري ويايا بنفس الصورة جوايا من قد إيه سنين شايفك في أحلامي بنادي عليك ضميني ليالي كنت مش عايش ومستنيك تحيني وحشتيني وحشتيني سنين بادك على عيني ليالي كنت مش عايش ومستنيك تحيني وحشتيني وحشتيني سنين بادك على عيني ليالي كنت مش عايش ومستنيك تحيني وحشتيني يعني زي ما شوزني قال إن دليك بصمة في كل أغنية فعلا بتقولها بنا خليك يبصن بحاول والله يعني بحاول فعلا الناس بس تحس إن هي الأغنية مختلفة شوية عن السمو قبل كده خالد إحنا مستين قوي معاك وحشتيني